تشير عديد الدراسات والبحوث إلى أن تونس من البلدان التي تمتلك موارد نفطية هائلة، أمر جعل الشركات المتعددة الجنسيات تتهافت على الاستثمار بتونس. هذا مثبت من أكثر من مصدر، وأنا لا أرمي ورودا للشعب التونسي ونخليه يحلم. يا توانسة، أنتم تسبحون فوق بحيرة من البترول فقط. وحدوا المؤسسة البترولية، كنا مؤسسة للبترول والمناجم، تولى إدارة هذا الشأن واطردوا السماسرة وخدموا أولادكم اللي قاعدين تحت الحيوط في مجال البترول والغاز، وسترون أن تونس ترجع إلى عهد قرطاجنة. هناك شركات تعمل صح، جاية باش تسترزق وتفيد وتستفيد، وهناك شركات جاية في إطار منظومة سياسية وأهداف احتلالية فعلية، يحبوا يحطوا ايدهم على تونس كثروة، وإذا وضعت يدك على ثروة المرء فقد ملكته.